تحبون تسمعون هذه الأغنية مرة ثانية؟ بس هالمرة راح يرافقني صوت من الأصوات الجميلة اللي أنا راح أدعمه وراح أخليه وراح أنتج له كمان أغاني في الساحة. راح أعمل له أغاني وكليبات وراح تسمعون صوت رائع. رحبوا معايا بولدي الجميل الغالي فيصل العتيبي. أول شيء شرفتكم بهذا، الله يعطيها العافية، شكرا على الدعوة. حيو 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 حيو، وين تحيته؟ يا حبيبي يا حبيبي، بردان أنت شوي يا بعد، جيبوا لنا دقلة طيب. أنا أول شيء شرفتكم فهد، الله يعطيها العافية، يا بعد فنانة العرب، يا بعد شكرا على دعوتها، ووفت في كلامها وما قصرت والله. يا بعد الدنيا أنت دائما توفين في كلامك، يا بعد الدنيا وما تقصرين، يا بعد الله يعطيك العافية. أنت ولدي هذا الصراحة، يعني أنا فرحان جدا. أصيح ولا أضحك ولا؟ لا لا أضحك، إحنا ما نبغى، إحنا بنغني حزين بس أنت لا تكون حزين. شكرا فهد، الله يرضى عليك، تعال يلا استمتعوا استمتعوا.